والله. برافو. الحق ولا يعطيكم الصحة. اول حاجة شو عملنا؟ dépersonnalisé l'espace، معناها كال couleur ال mauve اللي كانت غادي نحيناها. نعرف. هذيك حاجة ارتحنا منها هذيك. هذيك ال choix. نستنى فيها تخش يتنحى حتى. عملنا لكم niche pour mettre la télé. حلوه. وكانت عندكم un avantage اللي انتم ما كنتش في بالك بيه، اللي هو ال placo اللي كان قديم. طيح له برشا. طيح له برشا. نظهر الصاله صايرة. ال gorge هي اللي طايحة هكذا. voilà. ال gorge اللي دايرة. donc عاودنا بال placo، on a délimité l'espace نتاع الصالون وخلينا un espace نتاع ال hall نتاعنا. حلوه، يعطيكم الصحة. ما شاء الله. وديما قعدنا dans des couleurs neutres باش اللي يدخل يحس روحه عنده espace. النخلة وصلت زاد، النخلة جات. لا حتى ال parterre حلو برشا بالحق، يعطيك بالصحة. تشره الواحد باش يقعد فيها توا هيك ويقعد يعمل عليها كيف. مرتاح في الصالون. مرتاح بالحق، c'est vrai. وعملنا ضربة كيما تشوف بال patchwork، هبطنا بها وين délimitation نتاع ال placo. ومن غادي زاد ال continuité نتاع ال hall نتاعنا. اصلي حسها وسعت. voilà. حسيتها قش عليه deux espaces ولا؟ voilà deux espaces، يعطيك الصحة. والبيبان هاكا عملنا لهم les baguettes. des modèles. voilà. une petite déco معناها touche de déco. هذه المفاجأة الأولى هذه. هذه المفاجأة الأولى. لا normalement المفاجأة الأولى بديت هوني. بالصالون. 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 وإحنا ماشيين تو. تحبوا نكملوا؟ أكيد. هاي نكملوا مالا. قد ما يصيرش ما يصيرش، ما تفجعش. كوجينتي المرة اللي كان هوني وينو؟ وينو مروية؟ وينو مروية؟ هذاك كان وينو ال faïence؟ وينو وين وندي؟ وندي وين نحكي عن وندي؟ ايوا وال rideau والشباك وينو؟ كيف ما حبيت كوجينتي بالشرية هكايا انا تمنيت. تمنيت هكايا؟ تمنيت هكايا الكوجينة. حلوة. المشكلة فما un petit détail صغير هو اللي هي للبيوع و normalement خليني ناسية. خليني ناسية. ان شاء الله مبروك عليه مش ياخوها. ان شاء الله مبروك عليه. لا بالحق طيارة، بالرسمي طيارة طيارة. ندي ما ثماش. هذيك أول حاجة اللي قلناها. وال haute خاطر كانت haute décorative اللي عندكم اللي ما تصلح لحد شيء. عملنا لكم des rangements partout، نحينا لكم البلاكار اللي كان من تالي هذاك. من تالي، أنا قلت لك وين. voilà، زدنا des rangements، زدنا plan travail. وسعت. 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 salle à manger. voilà، انتم كانت عندكم طاولة اكبر من هكا وماخذه برشا espace. salle à manger هيك. voilà، table haute معناها تاخذ اقل بلاصة وتقعد le même nombre de personnes. فهمتني. يظهر لي زاد راني راه في ماكينة بتاع voilà machine à laver قريبه للسيشوار. ايوا bon هذيك c'est un cadeau pour vous زاده. مبروك عليكم. هذه ما نخليهاش انا. مبروك عليك. عايشك عايش خويا خالد ربي يفضلك. بالحق طيارة ما شاء الله بالحق، ولا ما شاء الله والله بالرسمي ما شاء الله. donc تو وليت تتحرك فيها à l'aise، عندك plan travail كبير ما شاء الله معناها. cuisine équipée، plaque haute four، كيما نشوفوا dans les cuisines توا جدد. cuisine moderne. moderne voilà la modernité. ما عندي ما نقول. هاي خلينا نكملوا الدولة. ما عندي ما نقول بالحق، نقول ما شاء الله وكا. ما شاء الله والله ما شاء الله والله. اللهم صل وسلم على سيدنا. بالحق كان ثم شوية سينوج، خلينا نحط شوية سينوج. اللي جبت لا والله يضر جبت في الكهف والله عندي ضرب. اجي هي اجي جيب لنا شوية عندي sachet. bon هذا l'élément اللي حكيت لك عليه نتاع les porte-chaussures. تهبل ما شاء الله. حلوة. حتى niche تحفنا. عجبتك؟ هذيك en fait تحلها تلقى des porte-chaussures في وسط، تعمل تحط les chaussures نتاعك. اي والله حلوة، يعطيكم الصحة. بالله هذاك ما يتكسرش. bien sûr ليه؟ au pire حتى كان يتكسر راهو c'est de sécurité، معناها يتيح فتفات. ما يجرحش لا حتى شيء. باهي. انت حكيت كان على البلاره، نسيتها كيفاش كانت؟ البانو مكسرة، ال cuvette البانو تنحى، كل شيء كانت داخله بعضها برشا. لا لا ال faïence اللي فيها، انا من قبيلة قاعد نركز مع ال faïence. عجبو ال parterre وال faïence، ما لقى ما يحكي. ال faïence القديم، اللي كان القديم بالضبط. يعطيك الصحة. حتى من salle de bain ولا تبدل لافابو. لافابو. وفيت بدلنا البلايص نتاع ال cuvette، بدلنا البلايص نتاع كل شيء. كل شيء تبدل، هي كانت قصريه غاديك، دوش منا ولافابو منا. voilà. كانت ظريفة توا وساعة تنجم تدخل دور فيها على راحتك. صحيت. لا هو اللي بالفايده معناها البانو اللي كان شاد البلاصة، معناها الواحد ماخذ espace كبيرة. ماخذ espace كبيرة بالحق، معناها دوش فيه دوش هكايا simple حلو. يعطيهم الصحة الناس. زلت مفاجآت أخرين. باش نجبد السينوج. نجبد السينوج معنا، نجبد السينوج. هذا اليوم نهار السينوج. والله خمسة وخميس ما شاء الله. ها السينوج يا خويا، ها السينوج، ها السينوج ما شاء الله والله ما شاء الله. بالحق ال faïence اللي فيها ياسر impeccable والله. حلوة. بالحق والله. هي كلها حلوة، lavabo، douche، كل شيء. حاجة simple مش شكل حاجة. مش كان ال faïence، هو كله هاز بعضه. كله en harmonie ولا. voilà. نمشيو نشوفوا surprise أخرى؟ إن شاء الله. إن شاء الله. هذايا ال chambre اللي. يا حبيبي يا حبيبي. هذه ال chambre d'amis. قد شوية. هذه ال chambre d'amis اللي كانت فارغة. كانت فارغة ما فيها حتى شيء. حلوة. اللون هذاك ارتحنا منه، تنحى. هذيك تحفونا برشا، عجبتني ياسر هذيك اللون. هذاك c'est du papier peint هذاك. ها؟ c'est du papier peint. ولا فيها فرش. يجي ضيف ما نحيرش وين باش نرقد. مش تحير. مش نحير. تو اللي يجي ضيف و à part مش ضيف، معناها اللي يجي client يلقى une chambre معناها d'invité pour les grands-parents، الاصحاب، d'enfants. اي voilà، اي تلقى فيها l'espace، فيها l'espace، فيها الوسع معناها تنجم حتى الضيف يبدا مرتاح، معناها انت مرتاح وهو مرتاح. هاكا on a délimité بال placo الفرش. حتى الحيط وراك مزيان. عملنا بيه rappel بال papier peint هذا. حتى الحيط هذاك وصل. حلو، حتى اللون هذا مزيان. الكواتروات ياسر مزيانين، يعطيك الصحة. ثريا صغيرة محلاها، مراية اللي كان غادي. complètement بالحق، بدلت complètement جملة بالحق. بيتينيش كالعادة. بالحق ما كان فيها حتى شيء. اما ثم حاجة ما حكيناش عليها، الريدوات. الريدوات خلوهم هذوكم رزمين في الاخر الكل. الكل تحبوا تتلموا مع بعضهم. مع بعضهم. خليهم. بالضبط، خاطر كل بيت عندها الموديل نتاعها، اللون نتاعها وعندها وين قاعد نلعبوا بين الاكحل وال rose. بالضبط يعطيك الصحة. فما surprise اخرى اللي هذا كان ذكروش. المولى هذاك بتاع الفرش نتاعك. المولى نتاع اعطيني مولتي. هايك موجود. هذيك هي قاعدة juste بدلنا اللون. يعطيك الصحة والله. والله توا ركزت معاها من بكري، مركزة مع الثريا هذيا أنا. والله توا شفتها. لا مذخمة والله مذخمة بالحق، تشروا حتى باش يشري والله. والله فرحتوني والله بالحق. بالحق. عايشة كم زين فرحك. برافو عليكم والله، والله بالحق، والله برافو بالحق. باهي وهذا ال chambre d'enfants. واو. يلا. chambre d'enfants كيف ما توقعتها بالضبط. مش باش يفهموها ولادي لا هما يستنوا وقتاش باش يشوفوها. لا بالحق مش باش يفهموها. خاطر انا كيف ما توقعتها، هذه ال chambre الوحيدة اللي حطيتها في مخي لقيتها. وزيد قد قد. قد قد. اللون نحيناه. اللون الازرق. اي الازرق هذاك. تبدل. وهذيك niche قصص مطالعة. يعطيه الصحة اللي خدمها برشا. Rideau تحفون. ما عندي ما نعلق والله. تو عندهم وقالة. والله ما عندي ما نعلق. وتوا ال rideau والشباك كنت قبل تطلع فوق الفرش باش تحلو. باش نحلو voilà توا ولا فاهل وصعب. اثنين يطيح عليهم ال rideau. اي وقت طاح oui. لا والعفسه هذيك بتاع كيفاش الدروج باش يطلع. En fait مش كان دروج راه. ثم اقجره. كلهم des rangements. اللي تراه هوني كله des rangements. هذيك قجر غاديك يتحط فيها حوايج. زعما لا حتى كان يجيبوا cousin ولا صاحبهم ولا حاجة يجمو يجبدوه يرقدوا معاهم. Voilà هذه جديدة زاد هذه ما نعرفهاش. Donc هذه تو ولات لنا chambre d'enfant. Donc عندنا deux chambres. Deux ريان ويوسف. يشيخوا عليها برشا والله بالحق، باش يشيخوا عليها يشيخوا عليها يشيخوا عليها. يستنوا وقتاش يجوا باش يشوفوا يستنوا وقتاش بالدقيقة والدرجة وقتاش يجوا. ربي يخليهم لكم. امين يعيشك. ربي في عزكم ان شاء الله. امين يا رب. يعيشك ان شاء الله. وهذه chambre parents. هذه chambre parents. نحلو هذه أول حاجة. Direct. Direct. نحلو. Dressing باهي ما وعدش عالي برشا، مش ضغط، مش لوح مكسر. ال dressing juste بدلنا ال couleur، اما نفس الكبر اللي كان عندكم قبل. اللي عندنا احنا. هذا جديد ومضخم. خليني نشوف، خليني. صلي على النبي. مزيانين زاد. صلي على النبي. بالحق ولت حلوة برشا. بيت نوم. والبيت ولت كبيرة واسعة ولت. توا عندنا chambre parents convenable معناها. لا convenable بالحق بأتم معنى الكلمة. ريدوات فيهم خدمة عالمية، ريدوات الكل زادة من بيت الصالة وانت جاي حتى لاش البيت هذا ومواتين اللون معناها قريب لبعضه برشا برشا زاد. نقعدوا toujours dans des couleurs neutres معناها اللي يعجب الناس الكل، اللي المطلوب اكيد. دار كي تدخلها تفهمها بال couleur نتاعها اللي هي S plus 3. S plus 3 صح بالضبط، من ال couleur نتاعها قبل ما كناش نفهموها. ما تفهميش بالضبط. يعطيك الصحة. ان شاء الله ربي يسهلك ان شاء الله مبروك، ان شاء الله القسم الانسان اللي يستاهلها وكاو، هذا شنو نحبوا كاو، ما اكثر ولا اقل. باهي سي نبيل. مرحبا بك. عايشك وبيك. Bon المرة هذه جيت باش نحكي معاك شوية عصو. جاوني des offres assez basses، حبيت نشوف معاك معناها وين نجمو نوصلوا. جاتني ربي يسهل. ربي يسهل. جاتني 160 هذايا refusé direct. وجاتني 165. انت حتى direct refusé. طالبين 175 نحن. Normalement. ما ياخذ خاطر قداش نتاعك؟ نحو 400 يا سيدي، اللي مشيش مبروك عليه. 171 171. زيد نقص شوية. يا عاد ما عادش فيها. Franchement معناها quelqu'un de sérieux sérieux معناها زيد. اي ما عادش فيها. زعما مش يقلقوا مليون مش يشري. بلي مازال سينوجه تاع اخر مرة؟ لا ما قعدش. كاو؟ لا ما قعدش. باهي خاطر نحن نحكيو على حاجة concrète معناها. خويا قلبك كبير انت. ربي يستر. طيحت ب 4 ملايين او طلعتك ب 5 ملايين. 180 مليون. معناها قد ايه؟ 180 مليون. ان شاء الله مبروك عليا يا معلم. ان شاء الله مبروك عليا. مبروك عليا. هات توسع على تو بالوقت. هاي هوني هوني. بالله. عندك confiance totale فيا. لا حتى 180 même pas قريتها. لا لا والله قريش خاطر نعرفها 180 موجودة. ان شاء الله مبروك يا خويا. عايشك ربي يبارك. عايشك à bientôt ان شاء الله. حاسيلو في الاخر نقدم dédicace. حاب نقدم dédicace لامي الغالية، ان شاء الله ربي يفضلها وربي يخليها. ربي يخليه لك. ربي يخليه لك. ان شاء الله الانسان اللي يستاهلها وكاو، هذا شنو نحبوا كاو، ما اكثر ولا اقل. باهي سي نبيل. مرحبا بك. عايشك وبيك. Bon المرة هذه جيت باش نحكي معاك شوية عصو. جاوني des offres assez basses، حبيت نشوف معاك معناها وين نجمو نوصلوا. جاتني ربي يسهل. ربي يسهل. جاتني 160 هذايا refusé direct. وجاتني 165. انت حتى direct refusé. طالبين 175 نحن. Normalement. ما ياخذ خاطر قداش نتاعك؟ نحو 4 ملايين يا سيدي، اللي مشيش مبروك عليه. 171 171. زيد نقص شوية. يا عاد ما عادش فيها. Franchement معناها quelqu'un de sérieux sérieux معناها زيد. اي ما عادش فيها. زعما مش يقلقوا مليون مش يشري. بلي مازال سينوجه تاع اخر مرة؟ لا ما قعدش. كاو؟ لا ما قعدش. باهي خاطر نحن نحكيو على حاجة concrète.